سلام كميت أنحو كبرات خطاتلت سمين ميديا أبهلو كنتات تقرأي زدهابو تكسات حابريتات حيزنا لكم قريبنا لنا سنة مكتتال بدقة تدفئنا خنا أوشتنا بزلو خنتا زقبر كينات كمزيلة جنرال تادس ورد قليتهم مختل بريزدانت جزياو ممحدار تقرأين حلافي كابيني سيكريتاريات سلامن تأتتان جنرال تادس ورد ورد نززبالو حزي أب أواناو كنتا تاديبهم غازيت أو مجلتي أب زهابو الأوانيم جنرال تادس بوليتيكاو تأقم تقرأين مفتح تدقاقام زقبارو زنبارو نايلزب مدرخات بناي تدرادر تأكلات عنكفات كي تفتح متئيلهم جنرال تادس ورده حادن خالق بمسعر نتتأقم نمفتح زغدو ومنقدين أبقونت كي عبي إنا تسرح كم زمت بمقلات نتتأقم بعقم تقارو أوشت تقرين مفتح استقبر سراح كي تعوت مصنحو قليتم نتحز تفتئرو زلو خنتا سعيبو استفالالو انتتاتي اللعلون هزبي كي رقاقع قد كم زلوان زقلوتو جنرال تادس ورده بدقة تدفينا خنة أوشتنا بزلو خنتا زقبر كينات يلنيلم جنرال تادس منقس فيدرال ناب تقرين تقات إمزولو تأقم نمفتحيلو كم زيئاتو زقلوتو انتخون اتتأقم ببوليتيكاو مفتحي علبات كركب مخانو ملخيتم مستقات إمزولو خنتا سعيبو أسادادن تسادادن زبل كونتات كيف تأرسقات كم زلو زقلوتو جنرال تادس ورده ورده إزقيقا مخانون آبناي قزيوم ممحدار حلاف النزلو آكالات ترقاقي عمسرحوم كسورحي قباك بالحبيرم إيرتران اتي أوشت حوحا زلو مكففال كتقاد الدليت كم زي بالله قليتا إيرترا سممع سلام بروتيريا كتفرس حساب كم زي بالله منيستر زينا إيرترا أفليتو سراويت إيرترا أب تقراي زولو يبحال كمون بوسنات ودبات تقراي تدقاقامي كزرب يسمعيو إزي فتصم حاسوتيو بتدقاقامي مريت وريرو زبلو وزربا قنت إن مفتار زعال منبر تعد حاسوتيو سراويت إيرترا ملو بملو أبلناو مريتهم كم زيلو يمانا قبر مسكال كيحيدو اللهم اتي منستر وسخو كم تقدم حجي عبوزو حاقات امتات بزي مقنان كقلت زنصنحه إيرتران وعل سلام بروتيريا كتحس حساب كم زي بالله بمسارتو اتسممع وشت او قداي إثيوبيان بر قداي نايكونني لهم معري دما إيرترا اوشت بوليتيكا ودب حواحتن كزيو ممحدارن زلو وشت او فللي امونقاتيا قنصك فتر تتعرار لازبل حاسوتيو كوموناي مقبار دليت ون يبلنا نيلو اتي اب تقراي زلو متهللخ ابلع الحزب تقراي زيد لسقاي مكران كسعبيلو اب زوريا قيح بحر استفلالي بوليتيكاو حيلتات إثيوبيا بقصال زنقاقح مغلصيتات بمهابن طنق زيد لوطر خويني يقصلالو از دما بزي محلال بتريك خلني يقباكبل منستر زينا إيرترا اتو يمان قبر مسقل ام محبراو مرخبيتات قصو اب زكافلو ملختي حبيرو هاجر فرنساين بزحت عد زيجاتات ناب تقراي كيكشو أتنققو منستر قديات وزا هاجر فرنساي لومي أبز زرقو مجلس كان زحبرو بزحت عد زيجاتاتو توريست بسنكي أمونغو مرحت حواحد بستفتر وطري ناب تقراي كام مقاشكو قطبو أتحساسيبو منستر قديات وزا دكتور جيديان تيميتوس نبعلو سفلي أجندا حواحد سممعنة بروتيريا ملو نخي تكبر عنكفات كم زغنه قليزهم أبدي سابا تقراي زلو أوانا وكنتا زتأمت زتا مس ديبلوماتيك محبرسب تخايدو اتمدرخ زتا بمستر قديات وزاي دكتور جيديان تيميتوس نرسم ممحدار قزيو ممحدار تقراي أي تقيتاتشو ردانيو تمريحهم منستر قديات وزاي دكتور جيديان تيميتوس نبعلو سفلي جاندا حواحد سممعنة بروتيريا ملو نخي تكبر عنكفات كم زغنه قليزهم بتوسخ بورد مرج حافشاو قبائي نخكايد زهابو ممرح زي مقبالو أفليتهم منقس فيدرال سممعنة بروتيريا ملو نختكبر يسرح كم زلو زقلوزوتو منستر منقس تقوانا وكنتات تقراي بصمونا خكتاتلو تزاريبهم ማህበረሰብ ዓለም እውን እቲ ኣብ ትግራይ ዝተፈጠረ ጸገም ንምፍታሕ ኣድላይ ሓገዝ ንኽገብር ጻውዒት ኣቕሪቦም ኣብ ትግራይ ብዛዕባ ዘሎ እዋናዊ ጸጥታን ሰላምን መብርሂ ዝሃቡ ኣይተ ጌታቸው ብግድዮም ካብ ቀረባ እዋን ጀሚሩ ንባዕሉ ገንፂሉ ዝወፀ ጉጅለ ሕወሓት ኣብ ዕለታዊ ተግባራት ጊዜያዊ ምምሕዳር ጸገም እናፈጠረ መምጽኡ ገሊጾም
ዓለም ለኸ ማሕበረሰብን መንግስቲ ፌደራልን ኣብ ህንጸት ዘላቒ ሰላም ትግራይ ዘለዎም ግደ ኣጠናኺሮም ንኽቕጽሉ ጻውዒት ኣቕሪቦም ኣብ ኢትዮጵያ ክልል ኣምሓራ ደቡብ ወሎ ኣብ ትርከብ ወረባቦ ኣብ ዝተባሃለ ከባቢ መንነቶም ዘይተፈለጡ ዕጡቓት ብዘካየድዎ ናይ ዲብያ መጥቃዕቲ ኣመሓዳርን ኣዛዝ ፖሊስን ናይቲ ከባቢ ተቐቲሎም እቶም ዕጡቓት ነቲ ኣመሓዳርን ኣዛዝ ፖሊስን ጽዒና ትጓዓዝ ንዝነበረት መኪና ብሰሉስ 11 መጋቢት ኣድብዮም ብዝፈነውላ መጥቃዕቲ ምስ መራሕታ መኪና ሰለስቲኦም ከም ዝተቐተሉ ጸብጻብ ዘሪፖርተር ጠቒሶም ክልል ኣምሓራ ኣብ መንጎ ዕጡቓት ምልሻ ፋኖን ሰራዊት መንግስትን ኣብ ዘካየድ ዘሎ ግጭት ሓደ ካብቲ ውሕስነት ጸጥታ ዘይብሉ ክልላት ኢትዮጵያ እዩ